ركز معايا شوية. اوعى تفكر ان انت تعاتب حد تعرض لعلاقة نرجسية سامة وتقول له انت ازاي كملت فيها والكلام ده. اللي اتعامل في علاقة نرجسية سامة بيحصل له حالة تعلق، حالة تروما بوندنج، تعلق مرضي. بيبقى عنده نفس الأعراض بتاعت مدمن المخدرات والكحول والسجاير. كل الأعراض اللي بتيجي للمدمنين بتجيله. بيبقى عنده وجع في الظهر، وعنده وجع في الكتاف، وعنده وجع في فم المعدة، ومش حاسس بطعم الأكل والشرب، مش حاسس هو كان قليل ولا كان كتير. فأنت لما تشوف حد كان في علاقة سامة وما كانش قادر إنه يطلع منها، اوعى تتريق عليه، لأنك ما تعرفش هو تعرض لإيه. هو تعرض لتعلق مرضي، ما بقاش شايف قدامه غير الشخص النرجسي ده، لأنه بيحصل منه على هرمونات الدوبامين والأوكسيتوسين. الهرمون الدوبامين الخاص بالسعادة اللي بيعملوه نتيجة الاهتمام الزيادة بيك في قصف الحب في أول معرفتك بيهم في حلاوة البدايات، وهرمون الأوكسيتوسين اللي بيديهولك عن طريق ممارسة العلاقة الحميمة بطريقة كأنهم ممثلين بورنو، ويقولوا ألفاظ وبيقولوا حاجات بيعلقوك يحسوك إن أنت ما بيش قبلك ولا بعدك. لا، كلام من نوعية اوعى تسيبني، أنا بتاعك، احلف بالله إن أنت ما تسيبنيش، والنبي ما تبعد عني أبدا، أنا ما أقدرش أستغنى عنك. كل الكلام ده عشان يرسخوا جواك التعلق بتاع الأوكسيتوسين. فلما تشوف حد كده بلاش تتريق عليه، لأن أي حد ممكن يقع في علاقة سامة، أي حد مهما كان ومهما كان تايتله ومهما كان منصبه. فما تعيبش عليه، لأن هو في حاجة أنت ما تعرفهاش ولا تتخيلها. وديها لأن مستنيها.